دوكا اول شيء اللي كيتعطى لكم كاملين في التمارين واللي الاغلبيه ديالكم صيفط لي تمارين اللي عندها علاقه بالحساب بدون اقواس، اللي هو لي كالكول سون بارونتيز. هاد لي كالكول سون بارونتيز كيخضعوا لثلاثه ديال القواعد. خصني نكون عارف فراسي ثلاثه ديال القواعد. القاعده الاولى لا بروميير ريغل ان كيكون عندي في لو كالكول عمليات ديال الضرب وديال القسمه دي ديفيزيون اي دي مولتيبليكاسيون. القاعده الثانيه كيكونوا عندي غير عمليات الجمع والطرح، يعني دي زاديسيون اي دي سوستراكسيون. وفي القاعده الثالثه كيكونوا عندي خليط، يعني كيكون عندي ان ميلونج دو soustraction, addition, division et multiplication، يعني ضرب وقسمة وجمع وطرح كلهم مجموعين في عملية حسابية واحدة. وشنو هو الحاجة اللي كتلقى صعوبة فيها؟ هو أنها بدون أقواس، يعني خصني نعرف شنو نسبق شنو نأخر، شنو العملية اللي خصني نبدا بها، شنو العملية اللي خصني نأخرها. نمشي معكم بعدا لا رègle نيميرو 1 اللي هي dans un calcul sans parenthèse comportant uniquement des multiplications et des divisions on effectue les calculs de gauche à droite. يعني في عملية أو في حساب بدون أقواس يتضمن فقط الضرب والقسمة نبدأ الحساب من اليسار إلى اليمين. هاد الهضرة هذه اللي قلت غنطبقوها في مثال عملي وغادي نشوفوا العملية التالية. شوفوا معايا دابا وليداتي، قال لك كالكول بي، احسب بي. شكون هي هاد بي؟ بي كتساوي 48 مقسومة على 8 مضروبة في 3 مقسومة على 9. شنو عندي هنا؟ عندي عملية القسمة ها هي، عندي عملية ضرب ها هي، وعندي عملية قسمة عاوتاني ها هي. Donc qu'est-ce qu'on a pour B? B est égal à 48 divisé par 8 fois 3 divisé par 9. Donc ملي كتكون عندي عملية قسمة وضرب أو ضرب وقسمة كنبدا الحساب ديالي من اليسار إلى اليمين، دو غوش à droite. نتبع عملية بعملية، ندير 48 divisé par 8، داكشي اللي خرج ليا غنضربو في 3، جو في لو مولتيبليي par 3، داكشي اللي خرج ليا غادي نقسمو على 9، جو في لو ديفيزي par 9. دونك 48 divisé par 8 ça nous donne 6. وكيفاش كنكتب؟ كيفاش كنخرج لينا ملي كيقول لك كالكول واحد العدد؟ ملي كيكون عندك كالكول كيقول لك في نفس الوقت كالكول وشرح المراحل، ماشي غير غتحسب وصافي تحط له النتيجه في الاخر، يعني انك خرجتيها بالكالكولاتريس، لا كتخرجها بالمراحل ديالها. اذا غادي نبداو. دونك بي ايت ايغال كيسكيل ايت ايغال 48 ديفيزي بار 8. غندير هاد العمليه هذه هي الاولى. دونك 48 الا قسمتها على 8 كتعطيني 6. جو غارد 6 كنحتفظ ب3 مقسومه على 9، يعني كنحط غير النتيجه الاولى. شنو غندير دابا؟ غادي نتبع 6 غنضربها في 3، 6 في 3 غتعطيني 18، صافا نو دوني 18. وغادي جو في غاردي موان ديفيزي بار 9 وغنحتفظ على القسمه ديالي على 9. دابا شنو غندير؟ غندير هاد العمليه 18 مقسومه على 9 ودي 18 ديفيزي بار 9 ça nous donne 2. donc b est égal à 2. وهنا شرحت المراحل كيفاش حتى حصلت عليها. اذا في هذه العمليه هذه اولا في هذا الحساب هذا عندي فقط عمليه قسمه، عمليه ضرب، عمليه قسمه. ربما تكون عمليه ضرب، عمليه قسمه. احنا غادي نشوفوا في الامثله، غنتوسعوا مزيان في الامثله وغنعطيكم الوقت الكافي باش تشوفوا عده امثله وتبقى عندكم الطريقه في راسكم سهله جدا وما تبقاوش تغلطوا فيها. اذا سبقت العمليه الاولى 48 على 8، داكشي اللي خرج لي ضربته في 3، داكشي اللي خرج لي قسمته على 9 وعطاتني النتيجه النهائيه هي ان بي كتساوي 2. دونك كنحاولوا نديروا واحد الصياغه في الكتابه ديالي الرياضيه. كنقول on a b est égal à 48 divisé par 8 multiplié par 3 divisé par 9 ياك. دونك هاد b كتساوي هذه في المرحله الثانيه و b كتساوي هذه في المرحله الثالثه. دونك اذا b تساوي 2. هكا باش كتكون عندي كتابه رياضيه او جمل رياضيه دي phrases mathématiques.
ندوز دابا للحاله الثانيه. شفت القسمه والضرب، غندوز للحاله الثانيه اللي غادي نشوف بها الجمع والطرح. تري بيان. غنشوف دابا لاديسيون اي لا سوستراكسيون. غادي نشوفوا كيفاش غادي نطرا فيها بهذا المثال هذا. عقلوا مزيان، انا بديت لكم بالضرب والقسمه، ودابا عاد غادي نعطيكم الطرح والجمع او الجمع والطرح. دونك السؤال قال لك كالكول سي. هاد سي est égal à 39 moins 14 plus 5 moins 9. qu'est-ce qu'on va faire؟ نفس الحاجه ولا نفس القاعده. نبداو العمليه ديالنا ديال الطرح وديال الجمع بالتتبع، يعني نبدا بالجوج الارقام الاولين مع بعضهم، نعاود اللي خرج لي ندوز للرقم الثالث، اللي خرج لي ندوز للرقم الثالث. Donc dans un calcul sans parenthèse comportant uniquement des additions et des soustractions, on effectue les calculs de gauche à droite. نفس القاعده ديال قبيله في الضرب هي نفسها اللي كتطبق في الجمع وفي الطرح. اذا ابدا العمليه الحسابيه من اليسار الى اليمين. يعني هاد الكلام كيقول انني غندير 39 ناقص 14، داكشي اللي خرج ليا غادي نديرو زائد 5 ناقص داكشي خرج ليا نزيدو على 5، داكشي اللي خرج ليا غادي نقصو من 9 وعاد غادي نحصل على النتيجه النهائيه. دونك نبداو لا فراز ديالنا. on a c est égal à 39 moins 14 plus 5 moins 9. donc c est égal à 39 moins 14 ça nous donne 25. يعني 39 إلا نقصها من 14 كتعطيني 25. donc c est égal à 25. هاد 25 منين جات من 39 ناقص 14 plus 5 moins 9. دابا شنو غندير؟ très bien, je vais additionner 25 25 plus 5. غنزيد 25 على 5 ça veut me donner 30 moins 9. ديما هاد الاخرى غتبقى هي الاخرى. دونك اذا هي هذه النتيجه النهائيه. دونك شنو هي النتيجه النهائيه؟ هي 30 moins 9 qui va nous donner 21. C est égal à 21. هذه هي النتيجه النهائيه اللي غادي نحصلوا عليها. دونك كنقولوا ان C est égal 21. بديت لو كالكول منين؟ دو غوش، نقصت العدد الاول من الثاني، داكشي اللي خرج لي عندي زائد زدتو على العدد الثالث، داكشي اللي خرج لي عندي ناقص نقصتو من العدد الاخير، وكنحصل في النهايه على الحساب. دابا شنو عندنا؟ عندنا الجمع ما بين يكون عندي ضرب وطرح وقسمه وجمع، يعني يكونوا عندي لي 4 اوبيراسيون كلهم مجموعين في لو ميم اولا في لا ميم اوبيراسيون. لي 4 اوبيراسيون يكونوا عندي مجموعين في une même opération. Donc dans un calcul sans parenthèse فيه des additions, des soustractions, des multiplications et des divisions. شنو كنديرو؟ on effectue les multiplications et les divisions avant les additions et les soustractions. يعني كيف ما كان هذا الرقم هذا مخلط فيه الجمع والطرح والقسمه والضرب، باش خصني نبدا بالقسمه والضرب، او الضرب والقسمه هما الاولين. ملي نخرج الضرب والقسمه هما الاولين عاد ندوز لداك النتائج اللي خرجوا ليا ندير بهم الجمع وندير بهم الطرح. نوضح بالمثال عاوتاني. كالكول دي، وهاد دي شنو كتساوي؟ 8 بلس 5 فوا اولا ملتيبليي بار 3 موان 10 ديفيزي بار 2. دونك عندي عمليه الجمع، عندي عمليه الضرب، عندي عمليه الطرح، عندي عمليه القسمه. واش غنبدا بعمليه الجمع ونكمل الضرب ومن الضرب للقسمه للطرح ومن الطرح للقسمه؟ لا نو جامي. باش غادي نبدا؟ انا بالعاني قبيله بديت لكم بالضرب هو الاول، ومن بعد عاد جبت لكم الطرح والجمع هو الثاني. علاش؟ غير باش نعقلوا اننا خصنا نبداو دائما بالضرب والقسمه هما الاولين. الضرب والقسمه شكون هنايا اللي كتربطهم علاقه الضرب والقسمه؟ عندي 5 مضروبه في 3 وعندي 10 مقسومه على 2. اذا هاد جوج عمليات هادو اللي هنا هما الاولين غادي نبدا بهم العمليه ديالي، ولا هما الاولين غنبدا بهم الحساب ديالي لو كالكول. دونك d est égal on a لدينا pour les enfants qui étudient en arabe، بالنسبه للتلاميذ اللي كيقراو بالعربيه، لدينا on a d est égal 8 ما غنخدمش بها دابا، ما غنخدمش بها، زائد
8 بلس ما نخدمش بها دابا. شنو عندي هنا 5 فوا 3 ça donne 15 كتعطيني 15. مزيان. ناقص ما غنخدمش بها دابا 10 divisé par 2 10 مقسومه على 2 ça me donne 5. اذا فين مشاو العمليات ديال الضرب والقسمه؟ خدمناهم هما الاولين، ها هما النتيجه هذه النتيجه هذه. شنو بقى ليا غير الجمع والطرح. دابا دي تيغال نبدا 8 زائد 15 دونك غادي نبدا من اليسار عاوتاني. جو في كومونسي بار لا غوش. 8 plus 15 ça va me donner 23 moins 5. Donc D est égal à غادي ننقص 23 من 5. Je vais faire 23 moins 5 et je vais effectuer 23 moins 5, ça va me donner 18. Et donc 18 c'est le résultat final du calcul de D qui est égal à 8 plus 5 fois 3 moins 10 divisé par 2. شتي؟ إذا خصني ندير عملية الضرب هي الأولى ومن بعد عملية القسمة، أو إلا كانت هنا قسمة وهنا ضرب كذلك القسمة هي الأولى ومن بعد عملية الضرب. المهم أنني نخدم عملية الضرب والقسمة هما الأولين ومن بعد كتبقى لي الجمع والطرح كنخدمهم في آخر المطاف. غنشوفوا دابا واحد السلسلة ديال التمارين. هاد السلسلة ديال التمارين فيها بزاف ديال التدريبات على كيفاش نخدم بدون أقواس، ولكن قبل منها غادي نهضروا على الاقواس شي شويه. الاقواس كينظموا ليا العمليه الحسابيه، ياك كينظموا ليا لو كالكول. اذا كنخدم الاقواس هما الاولين. الا عندي عمليه فيها الاقواس وفيها اعداد بدون اقواس اشتغل على الاقواس. دونك جو dans un calcul avec parenthèse. هذا غادي نشوفوا له صفحه اخرى. دابا لو كالكول avec parenthèse شنو كيقول لنا؟ عنده une seule règle، قاعدة وحدة اللي كتحكم le calcul avec parenthèse. اشنو هي؟ Dans un calcul avec parenthèse, on commence d'abord par effectuer les calculs entre parenthèses. يعني كنبدا بالحسابات اللي داخل الأقواس. Quand il y a plusieurs niveaux de parenthèses، حنا كنقولوا كاينين لي parenthèses القوسين وكاينين المعقوفات، يعني كاينه الأقواس داخل أقواس كبيرة ولا داخل المعقوفات. On commence par effectuer les calculs dans les parenthèses intérieures. إذا دائما كنبداو بالداخل وعاد نخرجوا لبرا وعاد نخرجوا لخارج الأقواس. دائما كنبدا à l'intérieur، كنبدا بالداخل ثم كنخرج لخارج الأقواس الصغيرة ثم كنخرج لخارج الأقواس الكبيرة. كيفاش؟ دائما on explique par un exemple. شوفوا معايا l'opération. Calcul A. A est égal 97 moins. شوفوا هنا شنو محلول، شوفوا هنا شنو مسدود. هذا هو اللي كنقصد به الأقواس الكبيرة أو لي غران بارونتيز، ياك؟ دونك حلينا قوس كبير ودرنا 6 في ولا ملتيبليي بار 4 بلس 5. هاد 4 بلس 5 فين كاينه؟ كاينه اونتر بارونتيز موان 10 وتسد لو بارونتيز الكبير. Donc à votre avis باش غادي نبداو؟ Très bien, on va commencer par les parenthèses qui se trouvent dans les parenthèses. اول حاجه غادي نبداو بها هي هاد العمليه هذه لان بحال شادينا وحنا حابسينها. اذا غادي نخرجوها، ما نخافوا حتى شي حاجه، غادي نخرجوها وغادي نحطوا الرقم اللي غيخرج لنا منها عاوتاني في بلاصتو وكنكون هكذا ازلت الاقواس. حيت خصني دابا جو في بروسيدي ا انليفي لي بارونتيز بو ا بو وزيل الاقواس شيئا فشيئا حتى ترجع عندي عمليه كما العمليات اللي كنا كنشوفوا في المره الفايته. اذا غادي نشوف. دونك لدينا A est égal à 97 moins 6 fois, entre parenthèses 4 plus 5, moins 10. Donc A est égal à 97 moins, كنحافظ على هذا الشيء 6 fois. شنو العملية اللي قلنا غنخدمو؟ هي ديال 4 plus 5، 4 زائد 5 9. ما نخليش الأقواس ساليت منهم، ناقص 10 moins 10 ونسد المعقوفه اللي كانت عندي. دابا شنو عندي على حسب القاعده الاولى؟ القاعده الاولى شنو كتقول لي؟
او القاعده الثالثه اللي قلت لكم قبيله شنو كتقول؟ كتقول ان عندي الضرب وعندي الطرح وعندي القسمه وعندي الجمع. هنا عندي الضرب وعندي الطرح، شنو كنسبق؟ تري بيان، كنسبق الضرب. دونك الضرب اللي غادي نسبق هو هذا 6 مضروبه في 9. واش غنخرج ل 97؟ لا مازال. Pas encore, je ne vais pas encore sortir des parenthèses parce que j'ai encore du travail dans les parenthèses. مازال عندي العمل داخل الأقواس غادي نبقى فيه. Donc A est égal. هاد 97 غتبقى في بلاصتها، موان غتبقى في بلاصتها، لا غروند بارونتيز غتبقى في بلاصتها. شنو غنسبق؟ قلنا 6 مضروبه في 9. 6 فوا بيان 6 فوا 9 est égal à 54. 54. بغيت نعوض هاد المعقوفه بقوس عادي نعوضها به، بغيت نخليه كما هو نخليه كما هو. دونك سي جو سوي ان بتي بو افونسي، الا ما عندي حتى شي مشكل وما غندوخش نردها قوس، ما نخليهاش معقوفه، لان هاد المعقوفه هذه خاصه بانك تكون عندك المعقوفتان داخلهم كاينين الاقواس. دابا مما كاينش لداخل الاقواس نقدر هاد المعقوفات نردهم اقواس. اذا 54 اللي هي 9 مضروبه 6 6 فوا 9 موان 10. شنو غنحسب دابا؟ تري بيان، غنحسب سو كي اونتر بارونتيز اللي هو 54 moins 10. 54 moins 10. Donc A est égal 97. مازال ما جاش وقتها ناقص. ندير العملية 54 moins 10 ça donne 44. صافي، هاهما تحيدوا عليا الأقواس. فينالمون شنو بقات عندي؟ une simple opération ولا un simple calcul ديال 97 moins 44. donc النتيجة النهائية donc اولا بالعربيه كنقولوا اذا donc 97 moins 44 nous donne 53 et donc voilà le résultat final c'est 53. الامر راه ساهل بزاف، يعني ماشي شي صعوبه وماشي كيطلبش منك شي درجه ديال الذكاء كبيره، بقدر ما انه كيطلب منك درجه ديال التركيز كبيره. نركز مزيان ونعرف راسي. الا عندي الجمع والطرح كنخدم الجمع والطرح، نبدا من اليسار لليمين وندير العمليه. عندي الضرب والقسمه نبدا من اليسار ونتبع العمليه، واحد تابع واحد تابع واحد تابع واحد، يعني العمليات متتابعه مع بعضياتها. الا عندي الجمع والضرب مخلطين سون بارونتيز كنخدم الضرب هو الاول ومن بعد كنخدم الضرب والقسمه هو الاول، من بعد كنخدم الجمع والطرح من بعد منهم. ولكن ملي كيكون عندي لو كالكول افيك بارونتيز وكيكونوا عندي الاقواس، الحاجه اللي كندير هي انني كنتبع العمل اللي داخل الاقواس وكننجز العمليه اللي داخل الاقواس هي الاولى. بالنتيجه ديالها كتعطيني عمليه داخل الاقواس اللي كانوا في الاول، يعني الاقواس الكبيره، كنتبع فيها حتى هي القاعده ديال نسبق بالضرب وعاد نمشي للطرح. ملي كنسالي العمليه داخل الاقواس وكنعطي النتيجه النهائيه للعمليه التي كانت داخل الاقواس، ديك الساعات كنخدم العمليه مع العدد اللي كان عندي في الاول خارج الاقواس. هذه هي لا ريغل نيميرو 4 واللي كانت على لو كالكول افيك بارونتيز. غندوزو دابا لا distributivité de la multiplication par rapport à l'addition et à la soustraction. حتى هي درس لي شي شويه الوليدات ما فهموش. لا distributivité هي النشر او التوزيع ديال الضرب بارابور للجمع وللطرح. يعني ملي كيكون عندي الضرب وعندي بين قوسين جمع ولا عندي بين قوسين طرح، غادي نوريكم كيفاش كنديروا نخدموا العمليه بواحد الطريقه اللي كتسمى النشر او اللي كتسمى التوزيع ديال الحدود ديال الضرب مع ديال الجمع. نشوفوا جميع. دونك كتكون عندي لا distributivité de la multiplication par rapport à l'addition et à la soustraction. عندنا l'exemple اللي كتلقاو دابا في التمارين. calcul de deux façons différentes e. احسب e بطريقتين مختلفتين. هاد e عطاونا تساوي 8 مضروبه في بين قوسين 17 ناقص 4. e est égal à 8 fois 17 moins 4. دونك غادي تقولوا لي غنحسب بين قوسين داكشي اللي خرج لي غادي نضربو في 8. وي هذه لا فاصون اللي شفنا في الاول. دابا هذه لا فاصون اللي غادي نتعلموا فيها لا ديستريبيوتيفيتي، يعني غنتعلموا فيها
النشر ديال الحدين. الطريقه الاولى اللي قلتوا لي دابا ساهله، هو انني غادي نحسب بين قوسين داكشي اللي خرج ليا، غادي نضربه في العدد 8 وغادي يخرج لي وتخرج لي النتيجه. هذه الطريقه الاولى اللي شفنا قبيله. دونك غادي نديروها première méthode. كنقول première méthode deuxième méthode. donc première méthode première méthode, on a E est égal à 8 fois 17 moins 4. Donc E est égal à 8 fois 17 moins 4, ça nous donne 13. Donc E est égal 8 fois 13, ça nous donne 104. Donc E est égal à 104. هذه الطريقة الأولى la première méthode. نمشي دابا la deuxième méthode أو الطريقة الثانية deuxième méthode. اشنو غيكون في هاد الدوزيام ميثود؟ هاد الدوزيام ميثود هي اللي غندير فيها لا ديستريبوتيفيتي هي اللي غندير فيها لا ديستريبوتيفيتي، هي اللي غندير فيها النشر. شنو عندي هنا؟ 8 ملتيبليي بار 17 وعندي 8 ملتيبليي بار موان 4. هذا هو اللي كتعني لي هاد الكتابه، كتعني لي ان هاد 8 كنضربوها في 17 وكنقصوا منها هاد 8 نيت مضروبه في 4. وباش تاكدوا ها حنا غادي نخرجوها وغادي نشوف واش غادي نعطيو اولا غنحصلوا على نفس النتيجه اللي لقينا قبيله او غادي نلقاو شي نتيجه مغايره. دونك 8 on a E est égal، ديما كنبداو بلينونسي الاول يعني بداكشي الاول moins 7 moins 4 pardon 17 moins 4. donc E est égal à 8 fois 17 moins 8 fois 4. عافاكم ردوا البال مزيان لهادي، راها encore كتستدعي منكم بلوس دو كونسونطراسيون، الكثير والكثير من التركيز. شوفوا ضربت 18 في 17 وناقص هاد ناقص اللي كانت لداخل في الاقواس، ها هي ناقص شنو؟ ناقص 8 في 4. جو ريبيت 8 مضروبه في 17 كنحطها كناخذ ناقص نحطها هنا 8 مضروبه في 4. هذا هو اللي كيتسمى التوزيع ديال الضرب على الجمع والطرح. هنا التوزيع ديال الضرب على الطرح. شوف شنو غادي يعطينا هادشي. شنو قلنا باش كنبداو بعمليه الضرب؟ يعني غنضرب 8 في 17 وغنخلي ناقص في بلاصتها وغنضرب 8 في 4. هادشي اللي تعلمنا في الدرس اللي فات. اذا 8 في 17 كتعطيني 136 سي 136 و 8 في 4 كتعطيني 32 سي 32. دونك او 136 136 moins 32 شحال غتعطيني؟ bien sûr elle va me donner 104. donc E est égal à 104. vous voyez bien que c'est le même résultat، نفس النتيجة اللي حصلنا عليها. وغادي تقولوا لي c'est bien sûr que la première méthode elle est la plus facile، la deuxième méthode راها شي شويه معقده، ولكن هاد la deuxième méthode هذه كتوجدكم الاشياء اخرى كاينه في الرياضيات. الا ضبطتوا هاد لا ميثود هذه غادي يجيوكم ساهلين بزاف ديال الدروس ديال الرياضيات اللي غادي تلقاو من بعد واللي غادي تستعملوا فيهم لا ديستريبوتيفيتي par rapport l'addition par rapport la soustraction وربما par rapport لدي شوز وحدين اخرين وبارقام اللي يكونوا كبار وفي معادلات اللي غادي تعرفوا من بعد في متطابقات هامه اللي غادي تعرفوا من بعد. المهم انني هاد الربعه شحال هاد 5 لي 5 ريغل اللي شفنا اليوم واللي شفنا دابا حنا غادي نطبقوهم دابا في اون سيري ديكزارسيس واشاك فوا كنستحضر القاعده واشاك فوا كنتذكر شنو القاعده اللي خصني ندير. بالتدريب وبالتمرين المستمر غادي تضبط القاعده وغادي تضبط الحساب ديالك وما غتبقى عندك مناش تخاف وغادي تبقى تحسب العمليه وانت متاكد ان الجواب ديالك صحيح. اذا ندوزو للتمارين الان. Première série d'exercices comporte une question qui dit calcule les expressions avec S à la fin puisque les expressions calcule les expressions suivantes en détaillant les calculs. شنو كيقصد لك ب en détaillant les calculs؟ يعني تحط له
كيفاش درتي حتى خرجتي النتيجه. احنا غادي نشوفوا اكزرسيس نيميرو 1. هذه لا بروميير سيري فيها A est égal à 12 moins 3 plus 5 entre parenthèses B شنو هي C شنو هي D شنو هي. دونك ملي كيعطيني الاستاذ بحال هذه المجموعه هذه ديال التمارين، طبعا لا مجال انني غندير هنا تساوي ونخرج النتيجه، بيان سور لا، كل واحد من داك الحروف كنحطو بوحدو وكندير له التفاصيل ديالو كيفاش غادي نخدمو. اذا الوليدات اللي فهموا يقدروا ياخذوا هاد التمارين هادو، يحبسوا لا فيديو، ينقلوهم، يخدموهم، من بعد يكملوا لا فيديو ويشوفوا راسهم واش عندهم صحيح. الوليدات اللي مازال ما فهموش يتبعوا معايا الطريقه. غادي نخدم هاد 9 ديال لي زوبيراسيون على هاد 9 ديال لي كالكول اللي عندي هنا، ومن بعد غنعطي اون اوتر سيري دو كالكول، وكلها راها كتخدم بنفس الطريقه. يعني نبقى خدامه من هنا حتى للصباح نفس الحاجه نفس الطريقه. اشنو خصني غير التركيز باش نبقى محافظه على التوازن ديال الارقام وديال الحدود، وما نتلفش في الارقام اولا غير، لان هنايا غير غلط واحد في العمليه الاولى كيدي لي العمليه كلها. اذا نركز مزيان ونتبع بصبعي باش ما نتلفش. غادي ناخذ لو بروميير ولا لو بروميير كالكول اللي هو a est égal à 12 moins 3 plus 5. Qu'est-ce que je vais faire? On a donc A est égal. باش غنبداو الوليدات؟ هنا تقولوا لي عندي الطرح وعندي الجمع، دونك ما عندي حتى شي مشكل، سي فري ما عندي حتى شي مشكل، ولكن مي يكون عندي الاقواس نحترمهم واخا ما يكون عندي حتى شي مشكل. 3 بلس 5 هي 8، دونك عندي 12 ناقص 8 اللي خرجت لي بين قوسين. دونك هنا العمليه دغيا كتسالي A est égal 12 moins 8 ça donne 4. اذا هذه هي النتيجه ديال A. A est égal à 4. ندوز ل B، نقز واحد السطيره وجوج سطوره وندوز ل B. On a B est égal à 7 fois 8 plus 13. اشنو قلنا باش غنبداو؟ ملي كيكون عندنا الجمع ويكون عندنا الطرح اولا الجمع والضرب، باش كنبداو؟ تري بيان، كنبداو بالضرب. الضرب اللي عندنا هو ديال 7 fois 8 7 في 8. دونك B est égal. Combien nous donne 7 fois 8 nous donne 56 plus 13. ونجمعهم دابا. دونك هذه النتيجة النهائية B est égal à 69. 56 زائد 13 كتعطيني 63. ندوز للسي. On a C est égal à 12 fois 3 plus 8. Donc C est égal. باش غادي نبداو؟ غنبداو بالضرب. برافو. 12 مضروبة في 3 ça fait 36 plus 8. Donc 36. Donc 36. Bien C est égal. 36 plus 8 ça donne 44. Donc C est égal à 44. شتي؟ ندوزو دابا les autres opérations. D نمشي لهنا بلوتو نمشي لتحت، نخلي هنا الا درت شي اخطاء نصحهم قدامهم ونمشي لتحت. D est égal puisque l'opération راها طويله ديال دي. ريغاردي دي راها عندي العمليه طويله فيها شي شويه، دونك نخلي اتساع راسي. 5 مضروبه في 11 مضروبه في 4 زائد 3 مقسومه على 3 ناقص 7. تري بيان. يلا نشوفوا دابا هنا فين غادي نخدم تركيزي ونشوف راسي واش فهمت. عندي الضرب وعندي الجمع وعندي القسمه وعندي الطرح. الا شنو غادي ندير؟ غادي نبدا بالضرب وبالقسمه. الضرب عندي هو الاول في السطر، نبدا بالضرب. ونا دونك دي est égal. نبدا بالضرب. 5 مضروبه في 11 55. نمشي غير دقه عليا، ما نبقاش نزرب، ما نبقاش نسبق في الارقام. 55 مضروبه في 4 زائد 3 مقسومه على 3 ناقص 7.
انا هذه مرحله نقدر ندوزها، ولكن غنمشي بشويه نظرا اللي ما فاهمش يفهم بشويه. 55 مضروبه في 4 شحال تعطيني؟ 55 مضروبه في 4 220 220 بلس 3 ديفيزي بار 3 3 مقسومه على 3 تعطيني 1 موان 7 est égal. Donc voilà 221 هاد 220 زدنا عليها واحد هي 221 نقصنا منها 7 كتعطيني 214. دونك دي est égal à 214 214. ندوز ل E. On a E est égal à 5 fois 3 moins 8 plus 10 plus 12 moins ou bien divisé par 12. ها هي هزيتها ونقلتها هنايا. On a E est égal à ça. شنو دابا باش غنبدا؟ تري بيان، غنبدا بالضرب ها هو، وغنبدا بالقسمه ها هي. كتعطيني 5 fois 3 ça nous donne 15 moins 8 كنحتفظ عليها plus 10 كنحتفظ عليها 12 divisé par 12 12 مقسومه على 12 كتساوي 1. شنو عندي دابا؟ 15 moins 8 plus 10 plus 1. دونك غادي نقولوا 15 moins 8 داكشي اللي خرج لينا غنزيدو عليه 10 plus 1 10 plus 1 ça fait 11. دونك داكشي اللي خرج لينا هنا غنزيدو عليه داكشي اللي خرج لينا هنا. et voilà 15 moins 8 ça nous donne 7, 10 plus 1 ça nous donne 11, 7 plus 11 ça nous donne E. Donc E est égal à 18. Ndouzo le F. F, on a F est égal à 11 divisé par 11 plus 10 moins 6 plus 4 multiplié par 7. Qu'est-ce qu'on va commencer? Avec quoi on va commencer? Bien sûr, on va commencer par la division. عندي لا ديفيزيون، عندنا البلس مازال، موان مازال، بلس ماشي دابا، فوا. دونك ندير هاد العمليه ديال الضرب، وقبل منها غندير هاد العمليه ديال القسمه. سافا دوني طبعا 11 مقسومه على 11 كتساوي 1، 10 حطيتها في بلاصتها، 6 حطيتها في بلاصتها، و4 مضروبه في 7 28 حطيتها في بلاصتها. دونك دابا شنو غندير؟ بقى عندي غير الجمع والطرح. 1 زائد 10 11، 11 ناقص 6 5، 5 زائد 28 احنا غنشوف شحال كتساوي. فوالا دونك اف est égal à 33. اف تساوي 33. ندوزو دابا لجي اش اي اي. On a G est égal à 6 divisé par 6 plus 7 fois 5 moins 5 plus 9. Avec quoi on va commencer? Avec la division, la multiplication. Et non. غادي نبدا بلونتر بارونتيز، نخدم بين قوسين. شوفوا ملي كتلقاو الاقواس، ملي كتشوفوا الاقواس ما تشوفوا حتى شي حاجه واحده اخرى، شوفوا داخل الاقواس خدموه هو الاول، لان العمليه ديالك ما خصش يبقى فيها الاقواس. Les parenthèses doivent être enlevées. Donc on commence par l'opération qui se trouve entre parenthèses. Donc شنو عندي؟ عندي G est égal à 6 divisé par 6 نحتفظ عليها، 7 fois 5 نحتفظ عليها، moins 5 plus 9 شحال؟ 14. Très bien. هنا دابا رجعت لون اوبيراسيون ولا لان كالكول سون بارونتيز. ان كالكول سون بارونتيز غنبدا فيه بلا ديفيزيون بالقسمه، ومن بعد غادي نمشي للضرب، وعاد داكشي اللي خرج ليا غادي نخدم معاه الجمع والطرح. دونك جي est égal 6 divisé par 6 6 مقسومه على 6 كتعطيني 1 بلس 7 لا عندي 7 مضروبه في 5 خصني نخدمها، 7 مضروبه في 5 35. دونك بلس 35 moins 14 je garde moins 14. دابا شنو عندي؟ 1 زائد 35 كتساوي 36. 36 moins 14 شحال كتساوي؟ Donc C est égal à 50. C تساوي 50. ندوزو دابا لوبيراسيون H. فين هي H؟ لا فوالا. H شنو فيها؟ 5 plus 1,4. هنا هما دخلوا ليا
واحد العدد عشري، دخلوا ليا ان نومبر ديسيمال، عدد عشري. واش غادي يخلعني؟ واش غيغير ليا شي حاجه في لوبيراسيون؟ نهائيا ما عنده ما يغير. غادي نتعامل معاه بحال الا غنتعامل مع عدد صحيح طبيعي. سي كوم سي جي ici un nombre entier، عادي جدا. دونك fois plus 1,4 plus 6 fois 7 moins 8,6. نشوفوها كيفاش غتكون. باش غنبداو التلاميذ ديالي الزوينين الاذكياء؟ باش غنبداو تري بيان، غنبداو بهذيك عمليه الضرب اللي كاينه الوسط اللي هي 6 في 7. دونك 5 بلس 1,4 بلس 6 في 7 42. تري بيان 42 بلس او موان باردون موان 8,6. شنو دابا عندي؟ عمليه الجمع عمليه الجمع عمليه الطرح. دونك جو كومونس par la gauche. 5 plus 1,4, c'est... Oui, 6,4. Plus 42 moins 8,6. شنو غنجمع دابا عاوتاني؟ 6.4 زائد 42 شنو غادي تعطيني؟ تعطيني 48,4. حيتاش 6 غادي نزيدها على 2 تعطيني 8 و 4 4 غادي تبقى في العشرات موان 8,6 est égal. دونك ندير هنا h. دونك h est égal à فوالا 39,8. كي كندير لهادي كنحط العمليه عموديه، ولا عندي الكالكولاتريس في المرحله الاخيره كاع نقدر نستعمل الكالكولاتريس، يا با دو مال. ولكن في الاول نقدر نستعمل الكالكولاتريس بور ماسيوري باش نتاكد ان النتيجه عندي صحيح. نقدر نستعمل الكالكولاتريس، ولكن باش نبدا من الاول ونجمع الارقام وندير حداهم تساوي ونحط العدد، نو سي اون ميثود اللي هي خاطئه، واللي هي ما كتعطيكش النقطه على العمليه اللي كدير، كتعطيك زيرو تو كور. لا ديرنيير اوبيراسيون، لا ديرنيير كالكول هو ديال اي. Je vais vous montrer. I est égal à 6,8 divisé par 6,8 plus 7,7 multiplié par 5,1 plus 8,7 entre parenthèses. باش غنبداو très bien. صافي وليتو دابا ممتازين، صافي شديتو التقنيه. غادي نبدا بالاقواس، نبدا بالجمع اللي ما بين قوسين. ملي غادي نخرجوا نمشي للقسمه والضرب اللي غادي ينتج ليا على دوك الاقواس والعدد اللي قبل منهم. ملي غنساليهم غادي نلقى راسي عندي عمليه ديال الجمع ديال عدد مع عدد، هما اللي غادي يبقاو ليا. نشوفوهم دابا. عندنا بين قوسين اونتر بارونتيز 5,1 بلس 8,7 هي الاولى غادي نبدا بها. شحال غادي تعطيني؟ تري بيان غادي تعطيني 14,8. غادي نكتبها، مي افون غادي نكتب العمليه اللي قبل منها، يعني غادي نكتب الارقام اللي كاينين قبل. 6,8 divisé par 6,8 plus 7,7 fois شحال قلتوا لي غادي تخرج؟ تري بيان غادي تخرج 13 et non pas 14 13,8. شنو عندي دابا؟ اون ديفيزيون اون ملتيبليكاسيون قسمه وضرب. غنبداهم هما الاولين ومن بعد نجمع بيناتهم بهاد لاديسيون. دونك اي est égal 6.8 مقسومه على 6.8. اي عدد وليداتي مقسوم على راسو كيعطيني واحد. اي عدد مقسوم على راسو كيعطيني واحد. ما تبقاوش تفكروا بزاف في العدد الا كانوا بحال بحال وبيناتهم عمليه القسمه تساوي واحد. بلس هادي بلس دابا 7,7 ملتيبليي بار 13,8 هادي غادي نديرها عمليه القسمه في الكالكولاتريس، ولا غادي نديرها باليد وغادي تخرج ليا. دونك غتعطيني 106,26. إلا زدت 106,26 plus 1, ça va me donner 107,26. Donc, I est égal à 107,26. Voilà le résultat final. غندوزو l'autre série السلسلة الثانية اللي غادي تكون حتى هي نفس الطريقة، نفس الخدمة، نفس العملية. غادي يكونوا عندنا فيها حتى هي بأقواس بدون أقواس، واختلاط ما بين عملية الجمع وعملية الطرح وعملية القسمة. ندوزو دابا
العمليات أخرى. Une autre série d'exercices هي بنفس السؤال دائما. Calcule les expressions suivantes en détaillant les calculs. On passe à la première opération. A est égal à 3 fois 7 plus 2. دابا نتوما وليتو عارفين تبارك الله عليكم، تبعتو فهمتو. عندي الأقواس، عندي الضرب، عندي الجمع. باش كنبدا بالأقواس. تري بيان. دونك جو غارد 3 فوا، هنا نكتب اون وفي الاخر نكتب دونك هادشي وليتو عارفينو. 7 بلس 12 غنبدا ب7 زائد 12 كتعطيني 19. دونك ا ايت ايغال 3 مضروبه في 19. غنديرها غير بشويه. 7 في 9 3 multiplié par 9 ça fait 27. 3 multiplié par 1 ça fait 3 plus 2 ça fait 5. Donc 57. B est égal à 4 fois 12 plus 9. هنا شنو؟ ما عنديش أقواس. دونك جيفيكتو لي ملتيبليكاسيون هما الأولين. عملية الضرب هي الأولى. 4 مضروبة في 12 كتعطيني 48. 48 plus 9 نحط plus 9 et puis j'effectue 48 plus 9 غتعطيني 16 17 67 57. Très bien. Donc B est égal à 57. ياك؟ دابا C est égal à 5 plus 7 fois 11. 5 plus 7 fois 11. باش غادي نبدا؟ Très bien. غنبدا ب 7 fois 11 غتعطيني 77. C est égal à 5 plus 77. 5 زائد 77. شحال هي 5 زائد 77؟ Donc C est égal à 82. 82, c'est vrai? Oui, 82. Très bien. 11 plus 11 plus 13 divisé par 13 fois 7 moins 6. Bien sûr. Très bien. غادي تقولوا لي on va commencer par les parenthèses. Donc كنعاود الكتابه ديال l'opération كامله. plus 13 divisé par 13. واخا تبان ليا شي عمليه سهله ونقدر نديرها سور بلاص، نو عندك تصيد، لانك تقدر تصيد في جوج ارقام اللي ما خصهمش يداروا مع بعضياتهم. 7 ناقص 6 هو 1. دابا شنو غندير؟ تري بيان. مازال عندي الضرب ها هو وعندي القسمه ها هي. دونك جو كومونس بار لا ديفيزيون ومن بعد ندير لا ملتيبليكاسيون. D est égal à 11 plus 11 plus 13 divisé par 13 كتعطيني 1 مضروبة في 1 و1 مضروبة في 1 كيعطيني 1. Alors j'ai commencé par l'inverse. Donc 11 plus 11 plus 1. 11 plus 11 ça va donner 22. 22 plus 3 ça va donner 23. Donc D est égal à 23. On passe à l'opération suivante. L'IE est égal à 2 fois 9 divisé par 12. Non, plus 12 divisé par 6 moins 3 plus 9 entre parenthèses. On commence très bien par les parenthèses et on écrit E est égal à 2 fois 9 plus 12 divisé par 6 moins 9 plus 3 est égal à 12. Par quoi va-t-on commencer maintenant? Par la multiplication et puis l'addition, la division. Juste après, on va entamer l'addition et la soustraction. Donc E est égal à 2 fois 9, ça donne 18, plus, attention, plus 12, mais on dit 12 divisé par 6, plus 2, 12 par 6, moins 12. 18 plus 8, ça fait 20. 20 moins 12, ça fait E est égal à 8. Voilà, 8. Donc 20 moins 12, ça fait 8. درنا 18 زائد 2 عطاتنا 20 ومن بعد 20 نقصنا منها 12 عطاتنا 8. On passe à l'opération ou la A F. ندوزو ل F. F
c'est 7 fois 5 plus 4 entre parenthèses plus 12 divisé par 6 moins 2. شنو غنديرو؟ D'accord, غنديرو les parenthèses هما الاولين. donc 7 fois 5 plus 4 c'est 9. ملي جبتها تسعود من 5 زائد 4 ونكمل الكتبه، نحط الارقام، ما نتسرعش، ما نزربش، ما نقول صافي راني عرفت الجواب صافي نزرب عليه، ما نزربش الا الزربه راه ما مطلوباش في الرياضيات. نقدر ان اللي مطلوب منك هو التركيز. دونك عندي هنا ملتيبليكاسيون، عندي هنا ديفيزيون، عندي اديسيون، عندي سوستراكسيون. غنبدا بيان سور بلا ملتيبليكاسيون. 7 في 6 7 fois 9 ça fait 63 plus 12 divisé par 6 ça fait 2 moins 2. هنا كتبان ليا 2 moins 2 c'est 0 et 63. Donc F est égal à 63. On passe à l'opération suivante. G est égal à moins 10, à 13, moins 10 plus 8 plus 6 fois 10 divisé par 3. باش غادي نبداو par quoi va-t-on commencer? Bien sûr بالضرب والقسمة هما الأولين. إذا نحط العمليات اللي سابقين. 13 ناقص 10 بلس زائد 8 زائد 6. هنا ماشي زائد 6 مي زائد 6 مضروبة في 10. 60 مقسومة على 3. نكمل القسمة اللي خرجت لي من بعد ما نحط العمليات ديال الجمع والطرح. 60 مقسومة على 3 شحال كتعطيني؟ كتعطيني 20. دونك جي دابا غادي نبدا. 13 ناقص 10 كتعطيني 3 زائد 8 زائد 20. دونك غنقول جي ايت ايغال. دابا نقدر نخدم كلشي. 3 زائد 8 كتساوي 11. 11 زائد 20 كتساوي 31. أو 28 زائد 3 كتساوي 31. دونك G est égal à 31. On continue. L'opération suivante هي H est égal à 6,7 moins 2,7 plus 5,1 plus 4,1 fois 7,9. واش غادي تخلعني هاد العملية حيتاش فيها الفاصلة؟ بيان سور لا، ما غتخلعنيش. عندي أرقام دي شيفر. هاد لي شيفر هادو ils ne sont pas tous entiers, ils sont décimaux. هادو أرقام ولا أعداد عشرية. ce sont des nombres décimaux. أعداد عشرية. دونك هنا في هاد الأعداد العشرية كانت عشرية ولا كانت صحيحة كنخدم القاعدة هي القاعدة ما كتغيرش. نبدا بعمليات الضرب واللي خرج لي عاد كنمشي نديرو في عمليات الطرح والجمع. دونك عمليه الضرب اللي غنبدا بها هي 4.1 مضروبه في 7.9. تقدر ديرها في الكالكولاتريس كما تقدر ديرها في شي ورقه على جنب وغادي تعطيك. دونك بالنتيجه ديالها كتعطيني 32.39 32,39. وكنحط الحدود الاخرين وكنحط لي نومبر الاخرين. 6.7 moins 2,7 plus 5,1 plus 32,39. شنو غندير دابا؟ غادي نبدا من لا غوش vers la droite. donc H est égal 6,7 moins 2,7 كتعطيني 4,0 bien 4. 4 plus 5,1 plus 32,20 ou bien 39. H est égal à 4 plus 5,1, ça va nous donner 9,1. 9,1 plus 32,30 32,39 est égal à, ça donnera bien sûr 41 plus 41,49. دونك عطاتنا 9.1 زدنا عليها 32.39 عطاتني 31.49. لا ديرنيير عندي 5,2 moins 8 divisé par 2 plus 3,6 fois 5,9. شنو هادي باش غادي نبداو؟ تري بيان غنبداو بهاد لوبيراسيون هادي ديال لا ديفيزيون. نتبعوها هاد لوبيراسيون هادي ديال لا مولتيبليكاسيون ومن بعد داكشي اللي خرج لي هنا زائد داكشي اللي خرج لي هنا وغادي نقصو منه 5,6. دونك 5,6 تبقى في بلاصتها puisque مازال ما وصلش الوقت ديالها. 8 divisé par 2 ça fait 4.
8 مقسومة على 2 هي 4 بلس 3,6 multiplié par 5,9